الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين، سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وتاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. إذا رأى صاحب الرؤيا أن الجمل يعضه في المنام دليل على تعرضه للمشاكل الصعبة في حياته، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الجمل يعض زوجها في المنام دليل أن زوجها سيحدث له مرض الأيام القادمة، والله أعلم. كما تدل رؤية الجمل يعض المرأة الحامل في المنام دليل أن هذه المرأة سوف تتعرض للمشاكل الصحية أثناء فترة الحمل، والله أعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أنها تتعرض لعضة الجمل دليل أن أحدا ما يزلها كثيرا، والله أعلم. رؤية الرجل المتزوج الجمل الهائج في المنام دليل على ضرر يحدث لهذا الرجل كثيرا، والله أعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا أن الجمل هائج في المنام دليل أنه سوف يتعرض من الغدر والخيانة من أحد المقربين في حياته، والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المتزوجة الجمل الهائج في المنام دليل أن هناك شخصا خبيث وغدار يريد أن يوقع بها، والله أعلم. كما تدل رؤية الفتاة العزباء أن الجمل هائج في المنام دليل على الصفات السيئة التي تكون في هذه الفتاة، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل المتزوج الناقة ولديها ابن في المنام يدل ذلك على الحمل القريب لزوجته، والله أعلم. رؤية المرأة الحامل إذا رأت المرأة الحامل أن الجمل لديه ابن في المنام، والله أعلم، علامة أن هذه المرأة ستلد قريبا، والله أعلى وأعلم، ولادة ميسرة. إذا رأى الرجل المتزوج أن الناقة تطارده في المنام، والله أعلم، يدل على أن هناك امرأة خبيثة تريد أن تلحق به الأذى كثيرا، والله أعلم. رؤية الشاب الأعزب أن الناقة تطارده في المنام يدل على كيد النساء الذي يسبب له مشاكل في بيته وفي عمله، والله أعلم. رؤية المرأة المتزوجة أن الناقة تطاردها في المنام دليل على الأعداء الذين يريدون إلحاق الضرر والأذى بها وبزوجها، والله أعلى وأعلم. إذا رأت الفتاة العزباء أن الناقة تطاردها في المنام دليل أن هناك امرأة تريد أن ترغب في أذيتها، والله أعلى وأعلم. إذا رأى الرجل المتزوج الجمل الهائج في المنام، والله أعلم، دليل أن هناك أحد ما يريد أن يغدر به في حياته، والله أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.